La finale خلاص. من المفروض خارج المنافسة. عجبتيني في كلامك، اعطوني تصفيقه كبيرة لشيرة. طبعا تختاري ملكه بالباي. Encore une fois, bon, toutes les deux يعني لازم الاحترام والعرفان المليح. بالضبط. Donc بالضبط. اكيد تجيبني انا ولا واحد اخر ولا حتى من الجمهور ولا سهيلة فرضت روحها وخلاص ودات بلاصتها في الكوميديا وحتى في الدراما. اللي شفناهم جازوا تاني منيب بوعلام.